تو كيفاش الرسم عن طريق الكمبيوتر، كيفاش يقع الرسم، عملية الرسم كيفاش عندك الكمبيوتر هنا؟ هذه الغرفة نتاعك. ايوه. السورية وين السورية؟ هذا السوري. ايوه. فيها تابلو ريستاتيف. ايوه. محمد الصورة هذه طبعا 16 ديريكسيون تاع حركة، تدبير على اليمين على اليسار، فوق الروطة الدياغونال، ونجم كومبليت. بالنسبة تاع اليمين تاع كليك كومبليت، لازم نعمل هذه. شوف كيما تك هنا هي جزء. هذه على اليمين لازم ناخذ. تو كيفاش الرسم عن طريق الكمبيوتر، كيفاش يقع الرسم، عملية الرسم كيفاش عندك الكمبيوتر هنا؟ هذه الغرفة نتاعك. ايوه. ايوه. السورية وين؟ هذا من وقتاش ابتدى به السورية الجديد هذا صافي؟ اليوم ان شاء الله. اليوم. مع الصناعة حسنا ممكن يجي ان شاء الله ان شاء الله ديما كنا ولا هذه مثل الراديو. هناك تحب تتفرج على التلفزيون؟ هنا هي جيس. اوكي. وانا اللوحات هذه اللي رسمتهم سي محمد يكونوا كانوا بالطريقه هذه يعني اللي نشوف فيها تو بروجرام بينت اسمه. ايوه. البروجرام بينت اسمه. من غير شوب فما فوتوشوب. ايوه. وقت حبيت تصور هذاك التوشاج اتسيتيرا. انا بينت هذه سيتي عنده نهار صعيب ياسر، ما كنتش نصدق انه يوقع التصويرات، لكن كي لقيت فيها قد فيها دي فورم، قد فيها واحد يجي ستار يجي يعمل سيرك. جات الفكره باش نقوم بالتصوير او كتاب لحاجه. جربت اسم نجحت فيه ولكن عم باش اسم. بعدين قمت بالتصوير نتاع النوار هذيك نتاع السمش، عبيد السمش هذيك اللي هي بالنسبه لها حياه. ايوه. بالنسبه صنع اللوحات هذه رسمتها. وبعدين قمت خلينا نسوي الطريقه يعني البدايه بديت بعبد الشمس هذه. لا بديت بالاسم. البروجرام بينت اسمه. ايوه. هي سيلينا. العصفور تاعي بس انا نعمل اسم بالضبط وشاي. وبعدين جبت الفكره بدل ما عادش نجم نقدر لازم نصورهم. ودي العصفور كنا تشوف عصفور الجنه. يعني هيك بدات الفكره بتاع بالنسبه للتصوير هذايا تاع الكمبيوتر، وبعدين استمريت فيها قيد التشجيع. يعني فهمت التشجيع من المركز اللي انت هون موجود فيه هم اللي يشجعوك ولا وانت وحدك؟ هذه كانت لقيت فرصه وقدروني على الاشياء. وبعدين جبت في فوتيه مع الدكتور وهو فهمت وبعدين كنت نسوي سوري لحد يعني البدايه بديت بعبد الشمس هذه. لا بالاسم. هي سيلينا. العصفور تاعي وانا شبيت انا نعمل اسم بالضبط الشاي. وبعدين جبت الفكره بدل ما عادش نجم نقدر لازم نصورهم. ودي العصفور كنا تشوف عصفور الجنه. انت قاعد الصوره تتبع فيها يعني هيك بدات الفكره بتاع بالنسبه للتصوير هذا. وبعدين استمريت فيها قيد التشجيع. يعني فهمت التشجيع من المركز اللي انت هون موجود فيه هم اللي يشجعوك. قديش تاخذ لك وقت وانت وحدك؟ شهرين ونص. اول واحد اول تجربه. كمان البارح
أنا قد ما واحد يمارس قد ما يفيق بحاجات يولي أسرع. تجربة واحد أوبين يوش بنتين. نعم. وبالوقت تعرف كيفاش تدخل الأفكار سريعة وتكون دقة فيها، تكون تستحق ساعة والوقت تشبه ربع ساعة. تحدثنا اليوم عن المعرض هذا، انت اليوم قاعد تفكر ان شاء الله في المركز الثقافي والاجتماعي التونسي يوم 31 ماي باش يقع تنظيم معرض هو الاول من نوعه في المركز الثقافي والاجتماعي التونسي. تحدثنا عن المعرض هذا، كيفاش كانت الفكره نتاع المعرض هذا واللوحات هذوما اللي باش يقع يعني باش يريحهم لشكون كيفاش يعني تحدثنا شويه على الفكره هذه. تفضل. بالوقت تعرف كيفاش تدخل الأفكار سريعة والله أنا كنت عندي وضع كرسي شخص تحدثنا اليوم عن المعرض هذا، انت اليوم قاعد تفكر ان شاء الله في المركز الثقافي والاجتماعي التونسي يوم 31 ماي باش يقع تنظيم معرض هو الاول من نوعه في المركز الثقافي والاجتماعي التونسي. تحدثنا عن المعرض هذا، كيفاش كانت الفكره نتاع المعرض هذا واللوحات هذوما اللي باش يقع يعني باش يريحهم لشكون كيفاش يعني تحدثنا شويه على الفكره هذه. جانا على اعتبار مش وقتي كيفاش نقوم بالعملية الكرسي برا فيه الشخص في تونس. وكان حضرنا هنا وكان مع أختي في سكايب هناك، تحدثنا عن الموضوع. وبعدين جاتني فكرة قلت والله أنا بعد ساعات ما عندي هوبي نتصور كذا، أنا كيف تسمع على نية باش نشوف. بعدين كلمنا بعد مدة طويلة قال لي كان تحب نعملوا معرض. قلت له والله أنا قبلت أنا نعمل فيه عندك موهبة لأصحابي ما أنت مش كنت تكون في معرض. صار قبل كنت مسكن في بعض المواقين مركز آخر في ناس كبار. قام الراجل الشيف بتاع المعرض الشيف بتاع شغل واحد المعاقين قالوا نعملوا معرض. كان فما 3 فنانين، اثنين، واحد فنان بروفيسيونيل واحد يعني موهوب. قمنا تجربة أول تجربة كانت هي أنا كانوا 3 فنانين يسووا مع المعاقين باش نعاونوا الشخص المعاقين بسوق معين باش يقوموا بعمليات في أمريكا. وقمنا بالتصوير وهذاك بدأت تسجلنا وتصورت فيه كنت أنا صورت في وقتها كنت نسمي في المركز السابق اللي كنت فيه. وبعدين تحسنت فقط برشا حاجات كنا لازم نعمل تيشيرت لازم صور ذاتية. قمت خدمنا برشا ونجحت نجاح كبير ياسر. صورنا فوق 1,000,000 ونص بالنسبة للوقت هذاك حاجة كبيرة. هو الأشخاص اللي كانوا معاقين هما قاموا بالعمليات ونجحت وبعد من الرياض وهما قاموا عطاهم فلوس رمزية. أنا كنا تعمل شوية ماتريال عطاهم فلوس والحمد لله ما تعطيني بلوس دي مورال، عطيني برشا ثقة في النفس. ثقة في النفس. شنو فما حاجات اكتشفتها أنت في روحك بعد مساوة الإعاقة؟ تحكي لنا أنت شنو الإنسان يعني بعد المرحلة اللي يدخل يخرج من مرحلة يدخل في مرحلة ثانية في حياته. فما أكيد أنك أنت اكتشفت بعض الحاجات في شخصيتك أنت اللي أنت ما كنتش تعرفها لو كنت في السابق. يعني شنو اكتشفت في روحك أنت كمحمد؟ يعني اكتشفت محمد فنان، محمد اللي عنده عزيمة شخصية كذا اللي يجم شخص آخر اشتغلت شخص جديد كنت متصور. طبعا كنت نعرف بأن عندي عزيمة برشا ناس يعرفوني حاجة في الموقع المسلمة وفي بعض الساعات أنا
كما قمت بالتصوير وقد ناصر التصوير أقول أنا عملت أنا قمت بالشهادة وما نشوف سبحان الله ربي يعطينا حاجة ثم هي لا إرادية لا إرادية هذه أشياء ثم حاجات اكتشفتها في روحك بعد حصلت اللياقة. لكن أنت شنو الإنسان يعني بعد المرحلة اللي يخرج من مرحلة يكتشف مرحلة ثانية في حياته ثم أكيد أنت اكتشفت بعض في شخصيتك اللي ما كنتش تعرفها لو كنت في السابق. يعني شنو اكتشفت في روحك أنت كمحمد؟ اكتشفت محمد فنان، محمد اللي عنده عزيمة شخصية كذا وفي بعض ساعات وانا عندك حاجه كي نولد نزيد نعاند فيها اصرار نزيد نعاود نقص عليها وبعد نعاود حتى نموت. بعدين اكتشفت في حاجه لاني ما كنتش نعرفها كنت خنواصل فيها وكنت عندي ايمان وامل انه كل شيء فيه مكتوب كل شيء معناتها عنده نهايه يعني حاجة كتير لا مش تكمل أي كانت شكليتها وشيخ وقت ومفتاح وقت ثم أنا إيمان كبير وأن ربي معاي ديما كل كبر توكل على ربي والباقي مع الحاجات كل شيء يخلق الأسباب بدون يأس. يعني فماش يأس أنت بالنسبة للحياة يعني قدامك ولازمك يعني هذه كل حاجات اكتشفتها بعد بعد الحدث. يعني اكتشفت في روحك أنه الإنسان يمكن يكون متعدد المواهب واليأس هذا ما ليش مجال اليأس، لازم الإنسان يمشي والحياة مستمرة. يعني كي تشوف اللهوة أنا مثلا الرعاية مثلا بالنسبة لذوي الاحتياجات الخاصة في النمسا، شنو ممكن تونس تستفيد من التجربة هذه وشنو ممكن أنت تنجم تفيدها من خلال ما عشت وأنت تنجم تفيد وتقولوا للتوانسة وخاصة الناس اللي هم عندهم يعني من أصحاب ذوي الاحتياجات الخاصة؟ والله أنا بالنسبة لنا الإسامة بتاعي هي أدوية يعني أي فقرة كيس الحاجة تحت الرأسي وقع إصابة الفقرة الثالثة والرابعة والخامسة وكان ناس مع السلامة بدون ياس. يعني فماش ياس أنت بالنسبة للحياة أنا قدامك ولازم يعني هذه كل حاجة اكتشفتها بعد كان في دور كبير زوجتي بعد الحدث. يعني اكتشفت في روحك أن الإنسان يكون متعدد المواهب واليأس هذا ما ليش مجال اليأس، الإنسان يمشي والحياة تستمر. يعني كي تشوف اللهوة أنا مثلا الرعاية مثلا بالنسبة للاحتياجات الخاصة في النمسا، شنو ممكن تونس تستفيد من التجربة هذه وشنو ممكن أنت تنجم تفيدها من خلال ما عشت وأنت تنجم تفيد كل التوانسة وخاصة الناس اللي هم عندهم من أصحاب ذوي الاحتياجات الخاصة؟ والله أنا هبطت في الحياة الناس وصارت لي أزمات وتعدي على الواحد وقلت لك أنا وأنا بحسن حالتي حين رجعت للعبادة والإيمان بالله. كنت قبل وصلت حالات صعبة من كوني الكفر خاصة بعد توقع على ناس توقف الناس ما همش مسلمين وما مش كذا كان في وصلوك للدرجة كنت نشوف بعد ما رجعت ولا كان ثم الاشياء دي مش مسائل هم برشا حاجات وقعت الآية تأكد لي على وجود اللي هي أن في هذه الديار مش مسائل كل إنسان عنده دور في حياته إن شاء الله هم احنا شاهدين وإن شاء الله أنا بعد ما أقول الجماعة في تونس أيضا كانت تونس لأنهم فمن حاجة أمور كثيرة لازم برشا الهوى برشا لكن الأمل والدعاء أن تكون شخص المسلم إذا كان أنت تداوي نفسك أنت يس واصل حاول كل وأنت الوحيد ما عاودك حد في الآخر جيت تشوف تلقى روحك وحدك والله ما عنديش متعمل وحاجة بقى أنا أقول واحد برشا ناس يقول أنت في تونس أنت هناك في نمسا واحد مش واحد ما يعرف فهمت يعني ما نجمش نقول واحد باش كان واحد يعني
الحمد لله ذيك لا خلنا الحياة الإيمان بالله والإيمان بالعقول تاعها والأسباب هذوما هما المكان اللي عايش فيه الناس العربية فيه باهيين وفيه خايبين وفيه كذا أما الحمد لله أنا قلت إنه تاعنا لازم نخدمنا وتعلمت برشا حاجات معاملات مع الناس الوقت يعلم الدوام يدور بالخير كيفاش نوصل الأهداف نتاعي باش نحقق الأشياء هذيك الواحد يكبر ولا لليأس في كل شيء في كل شيء وبالنسبة خدمتك مثلا خدمتي في شنو تخدم انت؟ تعطينا خلاف يعني موهبتك كفنان. قولوا انا متوظف في كلية الطب. في كلية الطب موظف في كلية الطب. اناتومي اختصاصي تسمى اناتومي تسمى. انا اشتغل 20 سنة 91 دخلت 91 كنت باش نواصل نكمل عملنا كل شيء حضرنا كل شيء صار لي حاجة بعد كملت التعليم تاعي بالإضافة وعندي طلبة وعندي أساتذة بيساعدوني نحاول باش كملت نخدم الناس في العمل تاعي مع الطلبة يكون عندي كونتاكت معهم في كل إذا كانت سؤالات منيحة طبية أو كانت ولا لليأس تكمية تكمية وأنا كنت معهم خدمتك نحاول الكل يكون فرحان ياسر كل الناس تلقى الناس تكون تستحقك يعني صح في المرأة تعطينا خلاف يعني موهبتك كفنان. أنا برشا كونتاكت ورغم ذلك ساعات بعد زاد الشيف نتاعي هرب ما خرجش من الكلية اللي هو كانت فيها زادة حاجة أساسية بالنسبة للحياة لكني أنا وصلت وأنا الوحيد باش نستمتع في الكلية قعدنا نحاول التسم تاع الموجود تاعي موجود إذا موجود تو معانا بعد الزملاء ونزيد نواصل حتى نخرج السؤال الأخير يعني أنت تونس قاعد تعيش في ثورة على وقع ثورة كذا كيفاش عايشت الثورة دي كيفاش تبعتها وهبطتي لتونس؟ والله يا قلب على تونس أنا نجي نشوف نقول والله يا ربي يحنن على بعض وربي نشوف برشا ناس نشوف برشا قبول يصير فيهم نعرف الأسباب والأشياء هذيا نجلس فيها احنا توانسة إن شاء الله نرجو بعدنا أنا كما نقول احنا خبزيس الناس تلوج على الناس تلوج على رجل الناس تلوج على باش تعيش باش توصل والله كي توقع حاجات خير ما ناكلش لكن متفائل أنت بالنسبة لتونس إن شاء الله أنا خير. أنا نقول تونس بربي سيكون لا بقف لا أجر ربي كما علاش لا احنا مسلمين هكا ولا وذكرنا ما كيف ولا احنا عشنا مع بعضنا قداش سنين الله. السؤال الأخير يعني أنت تونس قاعد تعيش في ثورة على وقع ثورة كذا كيفاش عايشت الثورة دي كيفاش تبعتها وهبطتي لتونس؟ خلي مرتاح ولا برشا الناس يقول لي تكسر قلبي بلادي أصلي واحد تنكر في أصلي يكرهوك أنا كنت 20 سنة 30 سنة عايش هنا في النمسا في أوروبا خاصة يقول في هذاك إذا كان كان نفسه كان في أصل كلب حشي صراحة كلب في نفسه تهبط لتونس. تهبط تونس. كتابة يعني شنو العناية تلقاها خاصة أنت ذوي الاحتياجات الخاصة مثلا في الطيارة في تونسية في كذا فما له بيك خاص يعني كما نشوفوه في النمسا ولا فما تقصير من الجهات التونسية وكيفاش التقصير وشنو نداء السلطات؟ والله هو كنت صعوبات من دول عام 94 بعد الحادث عام 96 كان حدث بين الكمار واحد بين الحياة والموت وكنت كنت صعوبات برشا كانت السلطات بعد تعبت ناس بابا تعب ناس الحياة أما تم في الباقي ونشوف وقعت حاجات يمكن في الطيارة المشكلة إنه الكرسي بتاعي لأنه معروف كان خاصة كان في الطيارة اللي هو تجني يعني صحية ورجلية يسيسوس عليه
كل واحد يشوف يقول آراء، كتابة تونس، كل واحد يقول له كذا كذا. كتابة يعني شنو الهدايا تلقاها خاصة في الطيارة في الكنيسات كذا، أي حاجة ثم له بيك خاص يعني كما تشوفون في النمسا ولا ثم تقصير بجهة التونسية، وإيش التقصير وشنو النداء للسلطة؟ نعم. لازم يكون قدامي يعطوني الكلمة محصور وفي وسط وين توصل أي حاجة. أول حاجة ما تنجم تعرف حتى شيء، يمشي تلاقي فيه المشكلة في الطيارة. وفي الكرسي تعطيك سهولة تعطيك تقول لي بطارية ما ينزلش معاك كل شيء كامل. ايوه هذه المشاكل السنة. ربنا الله هاكا بعد نبرفو وين ما تقصد قال لي فورماسيون وبعد ما نفعكس كذا ما نعرفوش هي كانت بديهم حتى ولو مع نوفل اير كانت تدخل معاك في نوفل اير وتعاون ونقول الحمد لله حاجة بكي قعدت بيت فيها كنا ضابط المسجد تونس قيدة بيس قال الفيلة اوكي السنة الفيلة بيت شوية الفيلة ما في كل شيء شاتر وعليش نعرف مرة في البلاد مرة في العام مانيش كل إنسان لابس يقوم كل واحد على حاجته تونس تمشي لازم التحضيرات. أنا قلت كل سفرة يتم فيها دراسة دقيقة تكون فيها يعني تتلي السبب نقاش المشاكل نقاش حاجة صحية كل شيء معناتها إن شاء الله مرة. والتنسيق مع الأطباء نتاعك. لا تنسيق جيب لي أول حاجة ثاني حاجة تقع أي حاجة تكون أسرع وقت. لا يقول لك ممكن تختار تكون على شركة ولا أول جماعة. وتلاقيني مش نعرف مرة في العام مرة كانوا يعملوا مش نعمل في المستير على الأقل 5 جمعات. أنا عندي حق في 5 جمعات حتى 6 جمعات على الأقل واحد يشبه البلاد يفهم وبولد فيه ما واحد العام كذا السنين كل مع ربك كيما يقولون. أنا لا عندي لا حباب لا أصحاب لا معناتها في البيت واحد يوجع راسه ولا كذا يلقاني وحدي يعني كي روح نتفاهم تحس ما تقول لك ما تجيش لأنه الحكم في المستي يكونش 4 جمعات ولا 2 جمعات ولا 9 وفي كيف كيف في تونس بيت شوية عليه في تونس يسمي الكهرباء حاولت نجيبوا كهرباء قالوا لي التنسيق مع الأطباء نتاعك. كي الكهرباء فرصة كانت المعاقين قالوا لازم تكون 5 سنين. اي 5 سنين قانون جديد. احنا عمل 6 سنين وبوتون غالي معناتها ستان اوكازيون الناس عاونتنا عليها قالت لي باش تقوم كل شيء فيها تطلع ولا في تونس خاص كان ما تقدرش تعمل كومبليتمون. الو معناتها كانت اوكازيون كبيرة لكن بعد ما سألت قالوا لي كانوا إشكالية 5 سنين القانونية هذا بالنسبة للسيارات. كنت فرحان لكن لا غالب. سيدي شكرا وبارك الله فيك سي مصطفى سي محمد ونتمنى لك كل النجاح ان شاء الله. واحنا ان شاء الله باش نتبعك يعني في لقاءات اخرى باش نجيو باش نعملوا معك يعني حصه كامله نهار كامل ان شاء الله باش يكون معك. باسم الساده المستمعين ومستمعي اذاعه تونس ستارن نشكرك على اللقاء هذا ونتمنى لك يعني كل النجاح كل التالق وان شاء الله باش نتبعوك في المعرض نتاعك اللي باش تقيمه يعني يوم 31 ماي في المركز الثقافي والاجتماعي التونسي. بارك الله فيك شكرا. الناس عاونتنا عليها قالت لي باش تقوم بعد تعمل كل شيء فيها تطلع ولا في تونس بس كان ما تقدرش تعمل كومبليتمون. الو معناتها كانت اوكازيون كبيرة لكن بعد ما سألت قالوا لي كانوا فما إشكالية كانوا 5 سنين. 5 سنين القانونية هذا بالنسبة للسيارات. معناتها كنت فرحان لكن لا غالب. سيدي شكرا وبارك الله فيك سي مصطفى سي محمد ونتمنى لك كل النجاح ان شاء الله. واحنا ان شاء الله باش نتبعك يعني في لقاءات اخرى باش نجيو باش نعملوا معك يعني حصه كامله نهار كامل ان شاء الله باش يكون معك. باسم الساده المستمعين ومستمعي اذاعه تونس ستارن نشكرك على اللقاء هذا ونتمنى لك يعني كل النجاح كل التالق وان شاء الله باش نتبعوك في المعرض نتاعك اللي باش تقيمه يعني يوم 31 ماي في المركز الثقافي والاجتماعي التونسي. بارك الله فيك شكرا. مع السلامه.